هاد la vidéo بغيت نقول لسعد المجرد، بكثر ما انت كنتي عزيز عليا، بكثر ما طلعتي ليا في راسي بالتبريش ديالك في le style vestimentaire اول حاجه، واكيد المغاربة كلهم متفقين ديك التبهديله اللي وليتي كدير داك اللباس ديال الحلقه. وثاني حاجة وهي المهمه، بديك تلصق على المصريين. ما يمكنش حنا نبقى انت غادي المصريين دايرين عليك حملات وحنا كندافعوا عليك. فلهذا سعد كنقول لك دير النفس شي شوية وعطي قيمة لراسك. وخالتي نزهه قرصي ولدك شي شويه، راه كيبان لي فلت من يديك لاله نزهه والسي البشير عبدو. الناس ما باغيينكش ما باغيينكش، تشوهتي وتبادلتي بالحملات وانت غير متلصق. قسما بالله الا كنتي مقطر ليا من عينيا، وكنت الوحيدة اللي دفعت عليك ايام الازمة، ولا نزهه الركراكي شكراتني. ولكن دابا تنقول لك افوارت، عيقتي بزاف وبساليتي. ما يمكنش chaque fois يجيو عندنا حنايا حملات حملات حملات، y a pas que toi، ما كاينش غير سعد مجرد في الدنيا. chose الناس ملي كيتزوجوا كيتقالوا كيتبتوا، انت تزوجتي ويهرب ليك، زاد هرب ليك اكثر ما كان هارب ليك. داك le style vestimentaire ديال الدرابله ما عرفتش شكون اللي كذب عليك، قايل لك راك style، plus داك الشطح ديال الحماق راه بهدلتينا زعما، وكلنا المغاربة متفقين ديك الشوا اللي درتي في قطر شوهتينا. فلهذا تكالما شي شوية، راه هادشي علاش كيرفضوك، plus داك التهم اللي عليك، ولكن راه داك الطيران ديالك علاش كيرفضوك. لاله نزهه ومدام سعد شوية ديال التقراص.